اشتري بطاقة ب$200 بس لتساعد مركز سرطان الأطفال بلبنان، وادخل السحب لتربح بيت ببيت مسك. بس 10,000 بطاقة متوفرين. اليوم بكوكتيلز مش معروف مين بده يعمل كوكتيل. انا ما رح أعمل والعانة. ريبيكا، انت رح تعمل الكوكتيل اليوم؟ مين بده يعمل كوكتيل اليوم؟ انا. مين كمان؟ سامي ما بده، سامي. سامي ماشي اليوم اخذ سامي اخذ بده موقف. بوزة، عم يقول بوزة. بده بوزة. اليوم شو ال drink تبعنا جوزيف؟ اليوم ال drink تبعنا هلا تينا مثل ما شايفين هون عندي cotton candy. okay، سميته على اسم ال center. هن ال abbreviation تبع ال center CCCL. Yes. Okay، نحن drink اسمه cotton candy cocktail لبنان. حلو. CCCL. Very nice. Okay، هون عندنا مارشميلو، ساعدوني فيهم الشباب من شوي. Nice، شكون بالسيخ. ايه، هلا اذا بدكم تاكلوا منه. وشو رح يكون داخل له ال drink؟ بقلب هيدا drink في عنا بوزة. بوزة. Yummy، مين بده بوزة؟ اصحاب سامي البوزة خلص. طلبتوا اي flavor بدكم؟ في flavor وحده على فانيلا. فانيلا، الكل بحب فانيلا. شو سامي؟ انا شو ما كان. انت شو ما كان؟ صلاح. انت honey صلاح. صلاح كثير honey، مش مثلنا. شوكولا، حليب، ليمون. ايه، اكثر شوي، اكثر شوي. توت. ايه، خليني ادق. ليمون. هيدا. So رح ندخل vanilla ice cream؟ صح، vanilla ice cream. حليب. هون عندي الغزل البنات in two colors. Okay. وفي عنا raspberry jam. Okay، وثلج اكيد، والكاسات اكيد تيمشوا مع الثيم. هلا كتير اليوم حلوين. ماشيين اليوم شفت الكبايات شو حلوين؟ بالثيم تبعنا. الكاسات يا حني هون. Very nice. فرجيكم غزل اياها. البنات، غزل الصبيان. مزبوط. مين برافو بده عليك. زهر؟ يعني في عنا سامي انا بقول عجبته الزهر. طيب. انا عجبتني الزرقاء. انا الزرقاء، لأن الزرقاء. طيب. Okay، هلا كيف هلا بدنا نبلش؟ رح نبلش اول بس شيء بدكم تزيحوا بدكم شوي لعمو تزيحوا لي جوزيف. عمو كثير حلوة كلمة عمو. طيب. منها بوزة. هيدي البوزة، رح ضيفكم بوزة. قاعدة هون؟ شو هاي؟ هيدا على فانيلا، خلينا نشيل المارشميلو. فينا ناكل هلا؟ عشان ايه اكيد، يلا ها، هيدا قرن. انا اول. انت اول شيء، طيب تكل. نشوفك. Okay. لا لا، مش هيدا كله. هلا لك. عم نبلش بالبوزة. خلينا نبلش هيك بالاول بالبوزة. والله جوزيف عرفت شو تعمل اليوم. يا ريت جيت من الصبح. هلا. Yummy yummy. هيدا حليب. ايه، على حليب، فانيلا. برافو. بس طيبة. نهى قربي لقدام. وينك نهى؟ ليه بس هي؟ تعي. بتعرفي انه نهى، بتعرفي انه نهى هي عملت انا شوكولا. ال bars شوكولا مع شارل. ايه، ساعتين فيهم. هي كانت عم تخلط برافو نهى. ال mix كله. هلا بتساعدونا لكينا بال drink كمان. ها. بس على الشوكولا. على الشوكولا. طيب بنلون لك اياها. دوقيها هيدي. ما بتحبي هي؟ دوقيها. انت حبيتيها. لا؟ ما بدك تدوقي؟ طيب بدك بسكوتي فاضي؟ No. طيب بعطيك مارشميلو. ما بدها. خلص ما بدها. هلا هلا بعد شوي ما بدها، بتغير تعذب. فكرة. خلينا نشوف إذا عندنا whipped cream بالبراد. شو طيبة؟ أكلتوا أشياء طيبة اليوم. عندي فكرة لكم. شو بدك تعمل؟ عندي chocolate sauce. مين بده صار على شوكولا هلا؟ بدك؟ بدك على شوكولا صار، بحط لك فوقها شوكولا. بحط لك فوقها شوكولا، تاكليها؟ لحظة. لا ما بدي منه. ايه ما رح احط لك فوقها شوكولا. مع شوكولا عليها. شو؟ ما بعرف إذا مليانة كثير. Okay. Okay، بدهم وقت لانه شكلهم مسقعين كثير. لا لا اعطيها اعطيها بس مسقعين. لانه مجمدين. مجمدة مجمدة. طيب فاذا خلينا نبلش بال drink تبعنا اليوم. وبالاول شو مش هاريك او بعد؟ بدهم شوية مي سخنة إذا شيء. Yeah هلا بعد شوي بذوبوا I think إذا تركناها. هلا بنحط لها منهم ريبيكا. Okay، شو رح تدخل أنت أول شيء؟ رح نبلش نحط كل ال ingredients تبعنا، مش مشكلة هلا هلا بتذوبي eventually نرجع بنحطها. Okay. فإذا هون عندي ال blender. Okay، هون ال cotton candy كمان هول لكم. مين بده blue rose هيدا blue، مين بده pink؟ جوزيف كثير هيك بس ما عم نتسلى اليوم. طب انا شو بيطلع لي؟ انت بيطلع لك المخلوط هيدا. مهضوم لونه هيك. هيدي نفتحها؟ ايه okay انا بدي واحدة. اها تحمست ريبيكا، برافو. بعطيك هي او هي؟ طيب بعد شوي بدي ارجع اخذ منكم واحد. wow بدك تاخذ هلا باخذ من هيدا شوي، بس بدنا نستعمل نتفه cotton candy منه، وراح استعمل واحد ثاني blue، راح اخذ ال pink side من عندي. okay طيب، فاذا لتحضير اول كبايه تينا ايه بدنا نحط 1 scoop of vanilla ice cream. okay. okay، بدنا نحط كمشة cotton candy كبيرة. بدنا نحط ملعقة مربى raspberry. بدنا نحط الحليب اللي يحوب البراد، هلا بجيبهم. okay. و شو بعد بدنا؟ بدنا ثلج. okay خلينا نجيب الحليب. شعر البنات. voilà. wow ليه بقى مع فستانك ريبيكا؟ هيك شو مهضومة، برمي هيك لورا تيشوفوك. ييه how cute. في عندي ال shot بس بعد بدي اجيبها تينا وجاي لعندك. خذ خذ وقتك، نحن عم نتسلى. انتوا عم تاكلوا بوزة. okay هاي مثل البوزة. بتعرف شو لازم تجرب تعمل؟ اكبر. تعمل هيك شو حتحط على البوزة؟ هلا بتشوف حليب. مين بده على البوزة؟ okay رح نبلش. فاذا ما في music او انا ما عم بسمع؟ ايه ما بفتكر. عاطينا نحن ماشيين نسمع ال music. طيب هون فاذا المربى عم نحضرها على جنب، رح نبلش بالحليب. طلع لك جوا؟ الكرتونه، الكرتونه كلها من هون من الطرف. خدي خدي متابعتي تابعتي اكثر. no في ناس بعد هيك. فيكم تاكلوا بعد. ضحك علي ريبيكا. مين بده سامي؟ اكيد سامي. لكن 2 shots حليب؟ لا بدنا 3 3 shots حليب. ايه. انا بعملها بعملها هيدي. انت هلا رح تبرمي الزر. بس مش هلا. مش هلا، لانه اذا هلا شو بيصير؟ بنطرطش كلنا. قولي شو بيصير. طيب رح نحط فاذا هلا كمان. طيب بدل ما تحط ايدك فوق لازم تحط ايدك هون. كمان 1 scoop of ice cream، vanilla ice cream. صح. okay. مش طيبة؟ ما حبيتيها؟ مش طيبة. والله مزوقة، healthy healthy healthy. هون في عندي فاذا ملعقة مربى. المربى. شو بعد بدنا نزيد؟ الثلج. وهيك مثلا. شو كمان؟ عشان ثلج ايدك؟ هيدي عم نعمل glass وحدة؟ ايه glass وحدة. okay. بس انا بعرف انا عامل هيك. عن جد؟ لا. بتعرفي تعملي هيك؟ شو صرنا حاطين جوا؟ بتتذكري شو حطينا هلا؟ عدي لي شو حطينا. طلع طلع شو في جوا. طلع شو في بقلبه. شو حطينا؟ هيدا الابيض حليب. حليب، بوظة، مربى و glass. برافو، وثلج. وهدول ايمتى؟ هدول هلا. يلا. شو؟ حطي لنا وحده. شو كمشة يعني؟ حطي لنا هيك شقفة كبيرة. حطي لك ال pink كلهم. okay. okay. مثل المخدة هي. يلا مين بده يدورها لل أنا. طيب روق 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 روق. طيب كلكم رح تدوروا، حطوا ايدكم هون، ما حدا يبرم شيء، ما تبرموا شيء، حطوا ايدي. okay. تعال صلاح. ما بدك؟ تعال. ليش مبسوط بالبوظة صراحة. ونهى تعي. قرب قرب. يلا 1. okay بتبرموا على هيديك الميل. 3. هونيك. stop. لا. نزلوا. wow. ميلك شيك هيدا؟ ايه. ما بدي هيدا انا. كيف؟ هي ما بدي اياها. خلص. ما بدك يعطيني في زبالة هون. هلا رح نحطها بالكباية تبعنا. wow. هذا مثل الكوكتيل. هيدا هو اسمه كوكتيل. لا قصدي موز. ايه كوكتيل فواكه قصدك. هلا كيف بتحط على البلاس؟ هلا بقول لك. حيرجع يعمل، حيرجع يعمل. كان عندنا كيس bleu، وين اختفى الكيس ال bleu؟ اي كيس bleu؟ هيدا. في واحد بس تركه انا. في تبعيتي. ليكو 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 ليكو. فهد اخذه. تبعيتي. بعرف انا هالحركات. هيدا فهد عم بيزعبر علينا. بدي بوظة. بدك بوظة؟ يلا تينا بتحطي له بوظة. يلا. سامي وتينا. نعم. بدكم تقطعونا؟ ليه نحن شو جايين نعمل هون؟ كبيرة. ناكل بوزة. كبيرة. بدك بعد؟ حطي له بعد. ايه ايه يلا ها. يلا ها. أنا مختفي وراكم. voilà. يلا. فإذا هلا ثاني بس تخلص هيدا ال drink. نرجع تينا بنحط. شو بدها؟ بوزة، بدها البوزة تبعتها. بدك بوزة؟ بس بلا شوكولا؟ مع شوكولا. ما في شوكولا طلع. بنحطهم on top. يي شو هيك؟ هلا رح يذوبوا بس بعد شوي. عن جد؟ ايه. بدي بس هيك كثير حلوة. هلا على الزرقاء بحط فوقها زهر. برافو. ذكي انت. برافو. برافو صلاح. معه ازرق لما ياخذ هذيك. دكتور عم تقول zero calories. We don't count the calories when we're having fun. هلا بدنا نحط ال straw، بس بدنا نقصهم لانه طوال شوي. okay هيك شيء. okay مقبول هذا الطول. نحطهم من هالميل ومن هالميل. بصير عندنا اول drink. ما بعرف اذا معنا وقت نعمل ثاني drink. قد ايه بعد معنا وقت؟ 1 minute. طيب ليك شو، خلينا نشك كذا شاليمو هيك الكل بيقدر يذوق. يلا okay. Different colors وكل واحد بده يحفظ اللون يلي شرب منه. انت اي لون بدك؟ ليك شو في الوان. انا green. Green. انت green. Rose. في اثنين صار. يلا rose، وحده لريبيكا وحده لنهى. و orange و yellow. شو؟ طيبة؟ دوقي نهى. ايه ديب الازرق. ايه eventually بيدوب. شوفي شو بيعمل فوق. Green. بيعمل layer of blue color. طيبة؟ مين بعد ما دق؟ أنا yellow. Yellow و orange. لا مبسوط بالبوزة. أنا رح دوق بال orange. Yummy. صحتين. Très très bon. Thanks جوزيف، وانا بدي اقول thanks لكلكم. اليوم كان نهار رائع انا بالنسبة لي، كثير انبسطنا معكم. انت انبسطتي ريبيكا؟ ايه. انا بتمنى weekend ممتع للجميع، وبشوفكم الاسبوع الجاي. رح ناخذ break وبتكفوا قرايتنا بعدها. اشتري بطاقة ب $200 بس لتساعد مركز سرطان الأطفال بلبنان، ودخول السحب لتربح بيت ببيت مسك. بس 10,000 بطاقة متوفرين.